Hallo, wie geht's? Heute haben wir Wiederholung der Prime 5. احنا خدنا عموما دي بروفة، ما خدناش حاجة غير دي بروفة اللي هي الوظائف، خدنا حاجات كتيرة فيها، ما خدناش حاجة، يعني كل اللي احنا خدناه كله دي بروفة. خدنا سؤال was ist dein Vater von Beruf و was ist deine Mutter von Beruf. اي فراغلة في الدويتش بنشيل اداة الاستفهام وبنعمل نقص، ولو لقينا داين بنحولها لماين. هنا بيقول لك فاس است داين فاتر فون بيروف، هنشيل فاس ونعمل مقص، داين فاتر هتحول لماين فاتر، ماين فاتر است، وقول اي بيروف مثلا ارتست وحط فون بيروف في الاخر. وبرده السؤال بتاعها فاس است داين موتر فون بيروف بيتعمل زيها. خدنا سؤال اسمه فو اربايتد، فو اربايتد اين يعمل. هنا في الفيديو كل حاجة قدامها المكان الأورت اللي بيشتغلوا فيها. Der Arzt im Krankenhaus, der Kellner im Restaurant, der Friseur im Friseursalon, der Verkäufer im Supermarkt, der Gärtner auf dem Land, der Lehrer in der Schule, der Bäcker in der Bäckerei, der Koch in der Küche, Taxifahrer im Taxi. هنا مثلا بيشبيل فو اربايتد دير ارتست، بشيل فو اعمل مقص، ممكن نعوض عن دير ارتست بإير. طب لو جت دي ارتستن عوض عنها بزي، والفيرب هيبقى هو و اير او زي، اير اربايتد واحط الاورت ان كرانكن هاوس. خدنا تاني فراج فاس ماخت، ماذا يفعل. كل حاجه برضو قدامها الحاجه بتاعتها. دير ارتست untersucht die Kranken, der Kellner serviert das Essen, der Friseur schneidet die Haare, der Verkäufer verkauft die Lebensmittel, der Gärtner bepflanzt Nahrungsmittel, der Lehrer unterrichtet die Lektion, der Bäcker backt das Brot, der Koch kocht das Essen. Beispiel, was macht der Arzt? هقول ايه انتزوخت دي كرانكن، ده ملهوش علاقة بالمقص وكده، بنكتب له الإجابة اللي موجودة فوق. يعني مينفعش اقول دير ارتست ماخت كذا، مينفعش. خدنا برضو اين نوي فراج، سؤال جديد فاس بنوتست دير ارتست، ارتست اير بنوتست شتيت سكوب اللي هي السماعة، دير فريزور اير بنوتست شارع اندي فون مقص واستشوار، دير جارتنر بفلانتس نارونجسميتل، ودي برضو مش مهمة أوي، يعني دي مش مهمة أوي عشان مش مهمة أوي عشان خدناها فوق في فازمخت. دير ليرر بنوتس تافل اند ماركر، دير كوخ بنوتس هولتس لوفل. بايشبيل فاس بنوتس دير ارتست بنوتست ستيتوسكوب. ممكن يجي ازاي الفراج، يقول لي ارجنس بيتا دير ارتست اربايتد ام، طبعا كرانكن هاوس، دير ليرر اربايتد ان دير شولة. ممكن يجي لي بايشبيل يقول لي حطي البريبوزيسيون، يعني حطي ام ولا ان دير ولا اوف دم. خدنا اوف ديم لاند ان دير، خدنا معاها دراي فورتر شوله كوش بكراي، وام باقي الكلمات. بيجي سؤال تاني يقول لي راسه فيرست داس، مين ده؟ بفلانتس نارونجس ميتل، مين؟ دير جارتنر انترزوخت دي كرانكن دير ارتست. ممكن يجيلي دلوقتي طابلي كده ويكتب لي هنا البيروفه، ويكتب لي هنا فاس ماخت فو اربايتد فاس بنوتست، تمام زي اللي خدناه فوق بالظبط. بس كده ده يعتبر اللي احنا خدناه في البروفة. الامتحان مش هيخرج من ده ان شاء الله. تشوس.